اخر مرة كانت اهل المنتخب الوطني المغربي في الالعاب الاولمبية فرع كره القدم كانت في اولمبياد لندن 2012. في ذاك الوقت كنا طحنا في groupe D اللي كانت فيه هندوراس، اليابان واسبانيا. يلا نتفرجوا. الماتش الاول ديالنا كان امام منتخب الهندوراس، كنا لعبنا في ملعب هامبدن بارك في غلاسكو، يعني في اسكتلندا. سير على الله. هذه التشكيلة ديال المنتخب المغربي: محمد امسي في الحراسه، محمد ابرهون اللي كان توفى، الله يرحمه في هذا النهار والله يرحم جميع موتانا من المسلمين. كان لعب معاه احمد الكوتاري، زكريا برقديش arrière gauche، زكريا الابيض كان نجم، دريس فتوحي ال capitaine تا هو كان كويري، ونور الدين امرابط وعبد العزيز براده، سفيان بيضاوي، حسين خرجه وياسين جبور. المدرب كان بيم فيربيك. راه كانت هاد الاولمبياد ديك الساعة جات برمضان. هذه المحاولة الاولى ديال الخرجه، يعني اللاعبين كانوا الاغلبية ديالهم صايمين. شو واحد الهدف، شو يا سلام يا سلام، الابيض براده با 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 با، با. برقديش كيلعبها بالابيض، واه على بيت كي داير. براده كان محياح في ديك الوقت، كانت واحد الوقت كاع باغي ريال مدريد. هذا كانت اي غلطه كبيرة ولكن ما سجلوهاش هما. كنا دومينينا في الماتش. هذا هو الهدف ديالو، ما انت زنداقيه ماركاو علينا، تصيدنا. هذا الماتش كنا نربحو. هذا بينالتي، هذه هو البينالتي اللي بينالتي صدقوا ولا البيت الثاني ديالنا 2-1. ثم غادي يجي هدف التعادل دقيقة 66 عن طريق زكريا البيض، با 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 با، با جول. زكريا البيض صراحة كان يستاهل ال carrière حسن، كان كواري. هادي كانت شو دار برقديش، برقديش مسخوط، مغاربة فهمتي، دمهم سخون، ضربوه عطاه حتى هو طاح ليه بوك ديال داكشي ديال الكيك بوكسين. كانت هاد المباراة ب2-2. صراحة هاد المباراة كانت في المتناول، كون ربحنا هاد المباراة كنا غادي ندوزو. هذا هو المشكل اللي كان ديما في المنتخب، حنا ديما عندنا كواريه ولكن ما عندهمش expérience مع بعضياتهم، ما كايناش ديك الحس ديال الفريق. هذيك الحس ديال الفريق هي كلشي، ملي يكونوا لاعبين قراب من بعضياتهم، ما كايناش انانية ومفاهمين مع بعضياتهم، ما يحتاجش يبقاو يدويو بزاف. هذيك راه هي اللي تتفرق في جميع الرياضات الجماعيه. زكريا البيض التصريح ديالو. We won, then I score. Does it give you confidence going into the next game? Yeah, of course. Next game is against Japan, and yeah, we work hard, and I hope we win the next game. Was it difficult playing with 10 men towards the end? Yeah, it's of course heavy, and but we play very compact, and we look only for the counter, and yeah, 2-2 is I think is a good. دوزو دابا المباراة الثانية مع المنتخب الياباني. المنتخب الياباني كان ربح المباراة الأولى، ربحوا اسبانيا. اسبانيا كان فيها البا، كانوا فيها نجوم ديك الساعة. المنتخب ديالنا لعب مزيان. امرابط، شوف لي امرابط، تبارك الله، امرابط راه كان تيدخل ليا في البشر، ما كاينش اللي تيحيد ليه كورة. mais كما قلت لكم بان شوية بحال ما عارفينش بعضياتهم مزيان. حتى المنتخب الياباني مزيان، منتخب ديما معروف معروف سريع شي داكشي. هما مدرسه وحده عندهم الدراري، هما اللي تيخونهم هي البنية الجسمانية ما عندهمش. هذه كانت كره خطيرة ولكن تلقى لها الدفاع ديال امرابط. هذيك كيعاوننا في التوحي، هما صحيحه ما قادين على. اوي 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 اوي، شو على كره ديال امسيف في الخط، هما تيسحبوها خرج، تيسحبوها دخلات. الله ديما معاهم اخونا مسكين. هاد الماتش الاخر هذا ما خلاوش يدخل ديال الراس الاخضر، حشومه اصاحبي. شو هاد الكره، اوي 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 اوي، جواب كواريه. هي كانت كره ديال الهدف، هفوة من الحارس، الحارس تا هو ما فخباروش، راه ما خباروش، راه لاعب مع ديوراسيل ولاعب مع سوني وناغاي. جوابن راه جرايه معروفين، وكان تابعوا مدافع من اللور، خرجوا الماتش ديالهم هما. صراحة اليابان صافي ربحونا، خشاليه بيضاء، ربحونا وتأهلوا من الاولين على المجموعة. وندوزو الماتش الثالث اللي كان مع منتخب الاسباني. هذا كان ماتش واعر. الماتش هذا عاقل عليه، باش عاقل عليه، عاقل عليه من الدين امرابط. كان صايم. عرفتي، دخل ليا في ال défense كامل. واحد البا مسكين تعذب معاه، تعذب وحل معاه. كانت كره ديالهم في العارض. هذا ادريان كان ديك الساعة تيلعب في الاتليتيكو هذا، وما كواريه وما راه تما في فئه العمرية ديك الساعه، راه Coupe d'Europe، كلشي ديالهم. ديك الساعة كانت واحد la dominance ديال الكره الاسبانيه، لا المنتخبات الكبار لا هادو. كان دخيل اللي حابس لهم. حرام كواريه. oui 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 oui، هادو كاملين لاعبين. هذا كان لعب في، ما سميتو روميلو ولا ما سميتو، كان لعب في ساوثامبتون. زيتش، ها هو امرابط، امرابط، با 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 با. اي اي اي، امرابط ديما مع الصبليون كتحلي الشيء. من هنا بدات. كنحيي عليهم امرابط. تنظن كنا نقدروا نجيبوا شي attaquant، كان خصنا شي attaquant اللي عنده الخبره، شي الشماخ بحال، خصنا شي واحد بحال هكا، فهمتي، حتى هو اللي غادي يقدر غيغوفل على دوك المدافعين اللي غيكونوا باقيين صغار ديال المنتخبات الاخرين. هادشي اللي كانوا تيديروا كاع المنتخبات الاخرين. كان ماتش الصراحة متكافئ وكان زوين، فيه الفرص من عندنا من عندهم، حيت حنا بجوج كانوا باغيين يربحوا، انهم كانوا باغيين يتكاليفياو. هاد ادريان كان زقل بزاف. امسيف حبس مزيان في هاد الماتش هذا. صراحة كانوا لعبوا مزيان في هاد الماتش، mais سالينا معاهم 0-0، وبالتالي تقصينا حنايا من اولمبياد لندن. ان شاء الله هاد المرة الجاية غادي نكونوا تعلمنا الاخطاء ديالنا، وان شاء الله نديروا شي ملحمة جديدة من بعد الملحمة ديال المونديال في قطر. نديروا هاد المرة ملحمة وغادي تكون في باري، يعني عطا الله المغاربة موجودين ان شاء الله باش غادي يسيبورتيو المنتخب ديالنا.